ازيكم عاملين ايه اخوات وحبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى يا جماعه هنعمل كحك العيد. كل سنه وانتم طيبين. فاضل 9 ايام على العيد، يا دوبك يا جماعه نعمل فيهم الكحك. معايا كيلو من الدقيق، حطيت عليه نص معلقه بيكنج باودر، وكمان عليهم نص معلقه ملح، وعليهم يا جماعه معلقه كبيره من الخميره الفوريه، وكمان عليهم معلقتين ونص من السكر البودر، تمام، او السكر الناعم جدا. بقلب كويس جدا المكونات مع بعض. بنزل عليهم بالسمنه يا جماعه. لو انتوا هتعملوا كميات كبيره وخايفين تبوظ، لازم السمنه تكون سخنة جدا، تمام، يعني مقدوحة كويس جدا. لو عايزين بقى تعملوا كمية صغيرة ومش هتبوظ منك وهتاكلوها على طول، تبقى السمنة بدرجة حرارة الغرفة. هنحط ريحة من الكعك، هنجيبها من عند العطار، بتدي للكعك ريحة جميلة جدا. طبعا عجنت كويس جدا، وهسيب العجينة ترتاح لمدة ربع ساعة أو 10 دقايق، مش كتير، تمام. نبتدي بقى نفرد العجينة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهنبتدي بقى نشكل بالأشكال اللي انتوا عايزينها. العبرة يا جماعة في ان انت تعملي الكعك العيد في البيت، ان انت بتفرحي اولادك طبعا، وكمان بتحسسهم باجواء جميلة جدا كنا بنعيشها زمان، ايام امهاتنا الله يرحمهم جميعا. هنبتدي بقى نلم بقى العجين كده، ونبتدي بقى نشيل اللي احنا عملناه ده ونرصه في السجون. وطبعا يا جماعة بنسيب السجون بقى ترتاح لمدة ساعة، تمام. اشكال شكلها جميل جدا، وكمان بتفرح اولادك جدا جدا. وعندك بقى منقاش كده، وتنقشي بيها بالكعك بقى براحتك، النقشة اللي انت بتحبيها، تمام. كيلو ده يا جماعة عملت منه الكمية اللي انتوا شايفينها دي. طبعا يا جماعة جاي الموسم وكل حاجة، بس انا حبيت برضو اعمل الكعك في البيت علشان طبعا افرح اولادي. دي الفكرة حلوة جدا عجبتني، وقلت لازم اوريها لكم، للناس طبعا اللي بتحب تعمل الكحك في البيت. وفكرة المعلقة دي جميلة جدا. ورقة شجر كده شكلها جميل. دخلتهم بعد ما سبتهم يرتاحوا لمدة ساعة، دخلتهم بقى في الفرن كده. اول ما ياخدوا اللون الدهبي الجميل بطلعهم على طول. عندك بقى سكر بودر كده، بترشيه بقى على الكحك بتاعك. بألف هنا وشفا على قلوبكم. لو عجبكم الفيديو يا جماعة اعملوا لايك واشتركوا في قناتي عشان يوصلكم اشعارات بالحاجات اللي بنزلها، واستنونا ان شاء الله في فيديوهات كتيرة جدا.